أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام عبر شاشة قناة الوسطى من الذيد. نقول لكم صباح الخير والنور والسرور، يوم جديد وحلقة جديدة من برنامجكم يوميات الوسطى اللي نعرض من يوم الأحد لين يوم الخميس لمدة ساعة، تنطرح في مواضيع مفيدة نتمنى أن تنال إعجابكم مشاهدينا الكرام في هذا الصباح الجميل. ما أنسى أني أصبح على فريق العمل في الاستوديو وأيضا على زميلي مجتوم. صباح الخير مجتوم. صباح الله بالنور، كيف اصبحتي؟ الحمد لله. شو امورك؟ الحمد لله. مستعده اليوم؟ تفاؤل وطاقه عاليه؟ ان شاء الله ان شاء الله. بعد ما نصب على جمهورنا، صبحكم الله بالخير اعزائي مشاهدينا اينما كنتم من قناتكم التي تهتم بابراز بيئه وتراث وطبيعه حياه ابناء المنطقه الوسطى لتعكس الهويه الثقافيه التي تنقل انجازات وتطور المنطقه من امارتنا الباسمه. اعزائي المشاهدين، لدينا الكثير اليوم لنعرض عليكم، لكن نطلع فاصل وراجعين لكم مره اخرى. أعزائي مشاهدي قناة الوسطى من الذيد، رجعنا لكم من جديد. صدر أخيرا عن معهد الشارقة للتراث العدد الرابع من مجلة مراود التي تعد ثمرة من الثمار اليانعة والقطوف النافعة التي تحقق للقارئ المتعة والفائدة بما تحويه من موضوعات وأفكار تلامس مختلف جوانب التراث الثقافي الثري لدولة الإمارات العربية المتحدة. والحديث أكثر حول هذا الموضوع يسعدنا ويشرفنا أن نستضيف اليوم الدكتور مني بن عامر رئيس الشؤون الثقافية بمعهد الشارقة للتراث. أهلا بك معنا عبر شاشة قناة الوسطى من الذيد. أهلا وسهلا. طبعا بداية دكتور، ما هي أبرز الموضوعات التي تناولها المجلة من خلال عددها الرابع؟ طبعا أنا في البداية أشكركم على هذه الاستضافة الجميلة والمواكبة الدائمة لجديد مجلة مراود. واجبنا. الله يخليك. فيما يتعلق بالشديد العدد، طبعا هذا العدد في هذه الدورة اخترنا موضوعا مهما يتعلق بالرواة، لأن الآن على مشارف ملتقى الشارقة الدولي للراوي في دورته 17 2017، فلذلك اخترنا العدد أن يكون مواكبا لهذه الفعالية بما يتناسق مع رؤية المعهد ورسالته. فكان العدد عن الرواة كنوز التراث وحراس الذاكرة. فتحت هذا العدد يقع ضمينا مجموعة من المقالات والدورات السابقة للملتقى. طبعا كانت في بداية العدد تفصيلة العدد من البداية تركز في مجملها على الدورة الجديدة، على المؤتمر اللي عقد أمس حول الدورة الجديدة، تفاصيلها، الشعار اللي هو السير والملاحم، المضامين العامة أو البرنامج العام للدورة الجديدة بما تتألف من الندوات العلمية والمقاهي الثقافية والرواة المكرمون لهذه الدورة. طبعا قدمنا مادة خصبة وثرية للقارئ بحيث أنه طبعا بأسلوبها السهل ميسور الفهم حتى لا يكون هناك نوع من التكلف مثلا، بالضبط، تكلف أو التصنع أو الغموض في اللغة، فطرحها بسيط جدا في متناول الجميع. طبعا العدد الجديد في هذا الدورة، في هذه الدورة طرحنا مجموعة من الأفكار المهمة. كما أشرت طبعا في العدد ربما في حوارنا السابق، نعم، كان هناك تمهيد لهذا الطرح. هناك فكرة وانطلاق ومسيرة وعطاء لملتقى الشارقة الدولي للراوي، هذا ما سعت مراود إلى طرحه وعرضه في هذا العدد. لذلك سعادة الدكتور عبد العزيز مسلم رئيس التحرير قدم عرضا ضافيا لهذه الفكرة في مقدمة أو في افتتاحية العدد. جميل. تحدث فيه عن بداية تبلور فكرة الراوي في دائرة الثقافة والإعلام حينها معهد الشارقة للتراث الآن الذي أصبح الآن مؤسسة مستقلة. فطرح أنه لماذا الراوي، وكذلك هذا يتعالق مع فكرة المجلة، لأن فكرة المجلة قائمة على التراث الثقافي. نعم. التراث الثقافي من مصدره ومكنزه هو الرواة أساسا. طيب ما النقاط اللي ارتكزتوا عليها، ارتكزت عليه في هذا المجال؟ المجال هو هذه إنه الدورة الجديدة تتكلم عن السير والملاحم. السير والملاحم لماذا؟ طبعا القارئ العادي أو السامع لأول وهلة قد يتساءل لماذا السير والملاحم؟ صحيح. السير والملاحم لأنها أصلا هي تم تناقلها عبر الرواية الشفوية قبل أن تستحيل إلى نصوص مكتوبة أو دواوين مكتوبة، يمكن لسهولة ذلك. بالضبط، لأن القدماء كانوا يجوبون الشوارع مثل كانت هاي الآلة الموسيقية عند الفنلنديين. صحيح. كان المغني أو المنشد الشعبي يجوب الشوارع
ينشد بعض الأبيات الشعرية صحيح. على آلة الكانتلي. فلذلك كان هذا مصدر لمنشأ ملحمة كاليفالا، الملحمة الوطنية الفنلندية الآن، التي تعتبر أهم مصدر أو أهم وعاء للهوية الفنلندية الوطنية. صحيح. طبعا على هذا الغرار نحن نسجنا، بدأنا بالملاحم الشعبية أو الملاحم العالمية القديمة، الإلياذة والأوديسة، الإنياذة لفيرشيل. كذلك تحدثنا عن مختلف هذه الملاحم، علاقتها بالرواة لأنها أساسا مثل ما خبرتك اللي هو التناقل الشفاهي. ثم تحدثنا عن السير الشعبية العربية التي تتحدث عن البطولات والأبطال الأفذاذ والخارقين الذين يعني تميزوا في الحروب والصراعات، وكانت لهم طبعا هي سير شعبية. غالبا أن الوجدان الشعبي العربي اجتذب مجموعة من الأشخاص فجعلهم أبطالا أفذاذا لسرده لمجموعة من القصص، منهم طبعا عنترة بن شداد المعروف، الزير سالم وأبو زيد الهلالي والأميرة ذات الهمة، يعني مجموعة من الأشخاص الذين ارتبطوا في المخيال الشعبي بمجموعة من البطولات الشعبية. طبعا هذا اللي حاولنا نحن أن نركز عليه في هذا العدد في البداية. جميل. هو أنه تفكيك مفهوم أو شعار الدورة الجديدة سير الملاحم، ومن ثم الخلوص إلى المحور كذلك التالي اللي هو يتعلق بالدورة البرنامج العام. الندوات الفكرية ركزت على فكرة الملاحم والسير، ومن ثم ركزنا في المقاهي الثقافية على الراوي، معارفه وعلومه وثقافته. طبعا في هذا جوهر الملتقى أن الرواة إبداعاتهم معارفهم الشعبية. طبعا ثم خلصنا بعد ذلك إلى الدورات السابقة للملتقى، وتحدثنا باستفاضة عن أول دورة التي عقدت في 26 من سبتمبر 2001. طبعا فكرة الملتقى كلها قائمة على يوم الراوي، وهذا الراوي بدأ بعد وفاة الراوي الكبير راشد الشوق، الذي اعتبره صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة، اعتبره دفتر الشارقة لما اختزنه في ذاكرته من معارف وتراث وثقافة المكان وأهله. ومن ثم تحدثنا طبعا عن الدورات تباعا، الدورة الأولى الثانية الثالثة وصولا إلى الدورة 16 العام الماضي. الرواة المكرمون في الدورات على المتتالية. تحدثنا كذلك عن البرامج الفكرية المهمة التي اجتذبت القارئ خلال الدورات السابقة. يعني هذه المضامين الدورات السابقة، محاورها، أفكارها، التوصيات التي خلصت إليها الدورات السابقة من وصولا إلى الدورة الجديدة اللي هي الدورة 17. طبعا كذلك تحدثنا عن راويات من الإمارات. جميل. طبعا يعني حتى في هذا المجال دخلت المرأة، اقتحمت المرأة بالضبط، لأن المرأة جميل. طبعا المرأة في الإمارات، وهذا شيء جميل جدا، ونحن كذلك تحدثنا عنه في المجلة، أن المرأة كانت قيمة على البيت، تدير البيت، تسرد الحكايات الشعبية. صحيح. كانت جدات يعني يمارسن هذه فكرة الخراريف وكذا. كانت كذلك امرأة حرفية منتجة تشتغل على الحرف التراثية. صحيح. كانت كذلك راوية لكل ما يتصل بتراث المرأة، زينتها، أزيائها، الحرف التراثية، وكل ما يتصل كذلك بواقع الحياة. جميل. الألعاب الشعبية، ألعاب الأطفال. نعم. نحن لدينا الآن راويات في المعهد، في مركز الحرف الإماراتي التابع للمعهد. طبعا يعني يشتغلن يعني على تدوين وصيانة وحفظ هذه المرويات الشعبية، لأنه طبعا المشكلة الآن التي تتهدد الرواة في مختلف أنحاء العالم أن الجيل القديم الآن هو جيل يعني بعد عمر طويل، يعني إذا توفاهم الله من سيأتي؟ صحيح. لا أحد يحمل هذه المعارف. صحيح. الآن من الجيل الجديد. نعم. لأن هناك فجوة يجب أن توثق. بالضبط، هناك فجوة بين السابق واللاحق، بين الجيل الحالي الآن الذي يحفظ هذه المعارف وبين الجيل الجديد الذي هو معتكف في برجه العاجي، يعني في المعارف العصرية وكذا. صحيح. بالضبط، فهذا ما حاولنا التركيز عليه، انه إماطة المحاور اللي ارتكزتوا عليه بشكل عام. يعني المحاور ايضا في اللي هو ملف خاص عن الرواد الشعبيين، الرواة الشعبيين اللي انتم ذكرتوا فيها عن دور المرأة او حفظ التراث والثقافة الإماراتية. طبعا هو انه حفظ التراث كان قائما على الجنسين، على الرجل وعلى المرأة. جميل. اعلام الرواة اللي اولهم طبعا واهمهم راشد الشوق، جمعة من الحبيل، جمعة الفيروز، يعني مجموعة من الاشخاص الذين كانت لهم اسهامات مهمة في مختلف مجالات التراث الثقافي في الامارات، سواء تعلق الامر بتراث البحر، الغوص، على اللؤلؤ، صيد الاسماك، يعني كل هذه المعارف النهامة، يعني كل ما يتعلق بتراث البحر او تراث البر من العناصر ورموز واشكال اختزنها الراوي الشعبي في ذاكرته ورواها
للمتلقين وتم توثيقها. طبعا المعهد اشتغل على هذه الفكرة منذ فترة طويلة، والآن ما زلنا في نفس المسيرة. وأيضا في اكتشافات جديدة عندكم. طبعا كل دورة، وهذا الجميل في كل دورة، أنه كل دورة تستكشف رواد جدد. والرواد طبعا المهم في مسألة الرواد أنه الراوي لا يحدث عن نفسه، هذا شخص يحفظ مجموعة من المعارف. وربما هاي البيئة العربية مختلفة شوي عن البيئات الأخرى. صحيح. أنه البيئة العربية الآن الراوي قد نجد راوي مدير مؤسسة بعمره أنه هو يعي ويحفظ مجموعة من المرويات الشعبية التي دارت في محيطه، بس قد ما يكون مهتم يعني، صح؟ قد لا يكون مهتم بالضبط. وأنتم يعني في تحفيز هذا هو الاستكشاف، أنه نعم. قيمة الاستكشاف هي ملكة للشخص تكون. بالضبط، هي ملكة لكنها مزودة بمعارف. ملكة عند الشخص ذاته، ذاكرة اختزنت معارف. والرواة طبعا مختلفون. أكيد. هناك الراوي الرئيس، الراوي الذي يتسم بقوة الضبط وقوة الحفظ وقوة الإدراك وقوة الوعي بما يروي. لأن الشاعر القديم كان يقول إن الرواة لغير فهم ما حفظوا مثل الجمال عليها تحمل الودع، للودع ينفعه حمل الجمال له وللجمال بحمل الودع تنتفع. الفكرة أن الراوي عليه أن يكون واعيا مطلعا فاهما لما يروي حتى تعم الفائدة للمتلقين. طبعا هذه الفكرة حاولنا كذلك الحديث عنها. طبعا العدد التكميلي هو أن هناك مجموعة من المقالات التي تحدثت عن الرواة الشعبيين في المغرب، في مصر، في تونس، في مجموعة من الدول العربية التي انتهجت نفس النهج. أستاذ، أسلفت في الذكر عن راشد الشوق، طبعا اسم كبير، وإذا جاز القول هو كان دفتر ناطق. من أين اكتسب هذه العملقة التي كان هو فيها؟ طبعا هو راشد الشوق يعتبر من أهم رواة الإمارات، وطبعا على أساسه مثل ما أسلفت أنه تم اختيار يوم لتكريم الرواة قبل أن يتحول اليوم. طبعا وهذا الجميل في الفعالية أنها كانت عبارة عن يوم بسيط ينظم كل 26 سبتمبر من كل عام، يعني تكريما للرواة، ثم أصبحت ملتقى دولي يجمع رواة العالم، مش فقط رواة الإمارات. من بعد راشد، بعد وفاة راشد الشوق. لأن راشد الشوق إلى الآن ما زال مخزونه الثقافي المسجل محفوظ في أرشيف معهد شرق للتراث، فهو راوي من أكبر الرواة، وكان يتسم بمجموعة من الصفات المهمة، أنه كان قوي الذاكرة، قوي الضبط، قوي الملاحظة، أنه معلوماته تتسم كذلك بالشمول والتنوع. يتحدث عن البيئة البحرية، عن البيئة البرية، يتحدث عن المعارف الشعبية بشكل يعني جدا ممتع وجدا جميل. أنه هذا الرجل كان رغم أنه اختصاصه أصلا ما هو راوي، ما في شيء اسمه اختصاص راوي، صحيح، لكن هذا الرجل اشتغل في مجموعة من المهن، ثم انتهى به الحال إلى أن تم اكتشافه من طرف دائرة الثقافة والإعلام حينها. والفضل طبعا يعود لسعادة الدكتور عبد العزيز مسلم الذي يعني تفطن لهذا المخزون التراثي القيم لدى هذا الرجل، فحاول الاستفادة من هذا المخزون. بدأت عمليات التسجيل معه في آخر الثمانينات وصولا إلى وفاته في 2000. حتى أني أتذكر أنه قرأت كذلك، وحتى أخبروني كذلك أنه حتى كان وهو في مرضه اللي هو راشد الشوق كان يسجل بعض المعارف الشعبية، لم يمنعه المرض من تسجيل ما تعالق في ذهنه من ذكريات ومعلومات عن بيئته وثقافة مجتمعه، كان حريصا. طبعا المهم كذلك فيه أن هذا الرجل كان لديه وعي جامع داخلي أنه ضرورة توثيق التراث، وكان يطمح إلى إدماج التراث في المساقات التعليمية لكي يكون مدرسا للأطفال والأبناء حتى يشبوا ويتربوا على ما شاب عليه الآباء والأجداد. جميل. فهو راوي من طراز فريد، وراوي مهم جدا رحمه الله. يعني على أساسه تم إطلاق هذه الفعالية، وعلى أساسه كذلك تم تكريم الرواة، وتم اكتشاف العديد والمزيد من رواة الإمارات الذين طبعا هم هؤلاء لم يكونوا معروفون إلى للساحة الثقافية. يعني الراوي دائما هو إنسان منزوي أو منعزل، صحيح، يحتاج لمن يحفزه. هو يعني هذا الراوي لديه معلومات ومخزون، لكن كذلك يحتاج إلى من يحفزه ويدعمه ويخبره أن هذه المعلومات اللي عندك مهمة جدا، عليك أن ترويها للأجيال، عليك أن تحافظ عليها من خلال التوثيق والتسجيل. لذلك فإن شاء الله أن يسهم الملتقى في هذه الدورة كذلك في التعريف برواة جدد، بمعارف جدد، بتراث جديد لهذا المجتمع الأصيل. جميل. دكتور، بس أنتم يعني التوثيق حتى اسم الشخص يكون موجود عندكم، أو أن طبعا تحطونه في المجلة اسمه بعد يكون ذكر فلان أو هي المجلة قائمة على أنه تراجم مختصرة للرواة
التعريف بكل راوي والدورة نعم. التي كرم فيها، نعم. أهم العناصر أو المحاور التي رواها عن تراث الإمارات. مثلا هذا الراوي نقول أنه هذا الراوي مختص بالبيئة البحرية مثلا، وهذا الراوي كان نهاما مثل جمعة الفيروز، نعم. جمعة فيروز أبو سماح، أو راشد الشوق كان راوي جامع. يعني قبل ما تحطون المواضيع في المجلة تذكرون نبذة عن الشخص عشان اللي يقرأ القارئ طبعاً. انه ينتبه على ان هذا سيرته المهنية شو كانت، اسمه طبعا كيف كان، يمكن ما كان راوي بعدين استوى. بالضبط. اي طبعا هذه هي الترجمه المختصره، انه نتكلم عن المولد، عن الحياه، عن اذا عنده اولاد او كيف تربى وكيف نشا. جولة في حياة الشخص بالضبط. نفسه الراوي. هي رحله صحيح. مع الراوي. صحيح. رحله مع الراوي، رحله مختصره تتحدث اساسا عن، نركز فيها على اهم المعارف التي استقاها هذا الرجل، اهم العناصر التراثيه التي رواها، اهم ما تتضمنه مرويات اي راوي. فلذلك العدد يعتبر عدد موثق لسير رواة الإمارات على امتداد أكثر من 16 سنة. جميل جميل. جميل. أيضا يعني هذا تحفيز لهم، أن المجلة محفزة للرواة، وأيضا هناك الاحتفاء بأعلام الرواة وتكريمهم. يعني كيف يدعم الجهود الرائدة في اكتشاف مواطن التراث وحمايتها من الضياع، وأيضا تعريف الجيل الجديد بماضيه. جميل. هو فكرة أنه أعلام الرواة، نحن الآن لدينا أعلام اشتهروا برواية التراث، لكن هؤلاء الأعلام الآن جلهم توفاهم الله، يعني انتقلوا إلى العالم الآخر رحمهم الله. لكن الباقية علينا أن نحافظ عليها، علينا أن نحاول أن نعمل على توثيق تراثهم وحفظه والعناية بهم، العناية بهؤلاء الرواة. طبعا وهذا الجهد قائم به معهد شارقة للتراث. الفكرة أنه الربط ما بين الجيل القديم والجيل الجديد. الجيل القديم يحمل مخزون هائل وثري، الجيل الجديد منعزل تماما في أغلبه، طبعا لا أعمم، في أغلبه منعزل في التكنولوجيا المعاصرة، في التواصل الاجتماعي، ما له علاقة. وهذا طبعا أشار له الدكتور عبد العزيز مسلم كذلك في محاضراته الأخيرة عن كنوز التراث، تعتبر من أهم المحاضرات الاستباقية لملتقى شارقة الدولي للراوي. يتحدث عن أنه ما العلاقة ما بين الجيل الجديد والقديم. هذه العزلة علينا أن نسد هذه الفجوة ونعمل على تكوين رواة جدد، رواة أطفال، حتى ولو يعني تكوينهم تكوين مبسط. نحن لا نريد أن نصنع راوي بمعنى الصنعة. صحيح. هذه الصنعة تفسد نكهة الموضوع، أنك لما تصنع شيء قد يكون وفق المعايير وقد لا يكون. صحيح. هذا إنسان بالنهاية، لكن الراوي بتلقائيته بمعارفه الشعبية التي تأتي هكذا دون سابق إنذار، يعني يسرد لك ما يشاء، لأنه هذا استقاها من واقعه ولم تلقن له ولم يصنع. الراوي التلقائي. هذا يقودني لسؤال، يعني بعيدا عن المجلة، الراوي، نتكلم عن الراوي. الراوي هل هناك شروط في الشخص نفسه، يعني فئة عمرية معينة؟ هل يجب أن يكون عاصر الأحداث؟ هل قد يستقيها من كتب؟ هل قد يستقيها بالسمع؟ هو غالبا هو الراوي قائم على فكرة الرواية، أنه هذا الرجل أخذ روايات مع أجداده، من آبائه وأجداده، أخذها من محيطه أو أخذها من معاصريه، استقى مجموعة من المعلومات وحتى من خلاصة تجاربه الخاصة. جميل. راشد الشوق عاش وعاصر. بالضبط، هو عاصر. لما يتكلم لك مثلا عن كيف كان تراث دولة الإمارات العربية المتحدة قبل قيام الاتحاد أو قبيل قيام الاتحاد. عاصر. بالضبط. نعم. يقول لك مثلا السيارة لم تكن موجودة بالكثرة الآن، كانت السيارات محدودة جدا على السبعينات، 1970 تقريبا. نعم. 1971 قيام الدولة. لما هذه الفترة كيف كانت نحلة العيش؟ ما هي مصادر الدخل؟ ما هي الموارد الاقتصادية؟ كانت كلها شحيحة، كانت كلها قائمة على المصادر التقليدية. صحيح. لما مثلا الراوي لما يروي لك معارف التراثية عن الغوص على اللؤلؤ، الغوص على اللؤلؤ بعد الحرب العالمية الثانية انهار الغوص. صحيح. ما أصبح هناك غوص الصيني. نعم. بالضبط. هناك اللؤلؤ الصناعي الياباني اللي ظهر بالضبط، على أساسه يعني أصبحت المهنة كاسدة. نعم. البحث عن بديل، بحث عن مصادر. طبعا الراوي لما يروي لك هاي المعارف يقول لك كنا نرتاد البحر بحثا عن اللؤلؤ من أجل أنه هذا يعتبر مصدر القوت، لكن لما انهار اللؤلؤ بدأوا يبحثوا عن مصادر داخلية ثانية. صحيح. يبحثوا عن سافروا إلى خارج الإمارات، مثلا إلى الكويت، إلى السعودية. فهون أنه يروي لك تاريخ حقبة من الإمارات، من تاريخ الإمارات، حقبة بسماتها وعلاماتها الفارقة، المصادر كلها، يصور لك الحياة كيف كانت، الألعاب الشعبية، ما هي الألعاب اللي كانوا يلعبوها الأطفال
قبل مثلا الاتحاد، او يعني احنا ما نقدر نقول قبل بالضبط الاتحاد، لانه هو التاريخ لا يمكن فذلكته بهذه الطريقه. صحيح صحيح. لكن الان لما تشوف لي الان في واقع الدوله المعاصره، هل هناك اطفال يلعبون نفس الالعاب الشعبيه بالشوارع؟ ما في شوارع الان، اكيد لا. ما في فريج مثلا بالطريقه صحيح، القديمه بالصوره القديمه بالضبط. حتى صحيح. الجيران الان تغيرت الدنيا نعم. كلها. فالفكره انه تغير العصر، محت الكثير من المعارف التراثيه، لم يعد موجودا منها الا ما استقاه الرواد او المهتمون بالتراث. فهذه فكره انه اهميه تدوين وتوثيق تراث الامارات وحفظه في كتاب جامع مانع، من اجل يعني المحافظه على تراث الدوله، لانه يعتبر ماضيها، يعتبر هويتها، يعتبر رمزا للخصوصيه الثقافيه. صحيح صحيح صحيح. طيب، ولو نتكلم عن المقالات الاخرى اللي كانت متضمنه في المجله، تعطينا عنها نبذه. طبعا هي المقالات مكمله لما بدأناه. احنا بدأنا بالدورة الجديدة بكل ما يتعلق بها، ثم الملف الخاص بالرواة، كنوز التراث وحراس الذاكرة، ثم وصلنا إلى المقالات. مقالات كلها تتحدث عن الراوي والرواية، عن الرواة، أنه مثلا الرواة في المغرب، تحدثنا عن الراوي الشعبي. الحلقات طبعا في المغرب فيها عادة مشهورة اللي هي عبارة عن الحلقات الشعبية، راوي يقعد ويتحلق الناس من حوله فيروي لهم كان في الزمان كذا وكان، يعني على طريقة مثل ما نقرأ مثلا في ألف ليلة وليلة، ونقرأ في الكتب التراثية القديمة. فكان يروي لهم هذه الأشياء، حتى عن الأشخاص، عن الرموز، عن الأبطال الخارقين. فهذه العادة تحدث عنها أحد الباحثين باستفاضة، تناولنا كذلك مجموعة من المقالات الأخرى المكملة عن رواة في الظل، أنه هناك رواة مجهولون ما حد يعرفهم، ضرورة البحث عن هؤلاء الكنوز المندرسين أو المندسين خلف يعني واقع الحياة وتعقيداتها. تجد الآن في تقريبا قبل أيام اكتشفنا أحد الرواة المهمين الآن يرتاد الآن المعهد، وبدأوا تسييل معارف هذا الرجل. هذا الرجل يختزن معلومات قيمة جدا عن أحياء الشارقة القديمة، جميل. عن الخريطة الجغرافية، توزع السكان، العادات والتقاليد. بحد ذاتها الشخص يكون كنز لكم. بالضبط، كنز هذا الرجل. طبعا المرحلة اللاحقة احنا الآن نتحدث عن استقاء معلومات الراوي. عندما تأخذ منه هاي المعلومات، طبعا أنت كمحاور عليك أن تتنبه، لأنه قد ينسى مثلا، يقول لك والله ما أتذكر، أو أتذكر جزء، أو أعتقد أنه كان كذا. مثلا أنت تضبط هذه، تكتب العبارة كما هي، لأنه في سياق التدوين تبحث عن معلومات مكملة. نعم. من أجل التوثيق الصحيح من أشخاص آخرين بنفس الفترة قد يكون فلان نسى معلومة، وقد يكون ذكرها بطريقة مشوشة أو محرفة، لأنه هو رواها على هذه الطريقة. فأنت تبحث في مرحلة لاحقة في التدوين عن ما يؤكد أو يعضد هذه المعلومة التراثية، ومن ثم يستحيل الموضوع إلى التدوين والتوثيق بشكل سليم، حتى يكون نقدم للناس تراثا صحيحا يتناسق مع ما كان في الماضي. جميل. صحيح دكتور. أيضا إن شاء الله عندكم في المراحل القادمة الجديد من مجلة مراود، فلو تعطينا يعني في عندكم خطة واضحة إلى الآن؟ طبعا لدينا عدد جاهز تقريبا الآن، اللي هو العدد الخامس، يتحدث عن الأزياء الشعبية العربية، عن قواسمها المشتركة. جميل. طبعا مثل ما قلنا من خلال هذا المنبر في المرات الماضية، أن التراث العربي هو تراث واحد في جوهره. نعم. وإن اختلف في مظهره. لذلك فالأزياء الشعبية، حتى الأزياء الشعبية، هي تكاد تكون متشابهة إلى أبعد حد، وإن اختلفت البيئة الثقافية. في الإمارات أزياء الخليج كلها متشابهة. نعم. ومع ذلك هناك ما يميز مثلا الكندورة العمانية عن الكندورة الإماراتية، عن السعودية، باختلافات بسيطة، لكن المجمل واحد، لأنها تحفظ الاختلافات. وهذا التنوع المهم، أنه هاي الاختلافات تعكس لك البيئة المنتجة، البيئة الثقافية. أنه لما تشوف اثنين مثلا ماشيين قدامك لابس كندورة، هذا تميز، هذا عماني وهذا من غيره مثلا. صحيح. فحتى الزي المرأة كذلك تميز من خلال الملابس. بلاد الشام هناك عناصر كثيرة جامعة لأزيائها وزينتها. مثلا في سوريا ولبنان هناك تشابه، وفلسطين هناك تشابه كبير، والأردن تشابه كبير في ملابسهم. صحيح. النسائية والرجالية. لكن هناك أزياء مندثرة، وهناك أزياء على حافة الاندثار أو على حافة الانهيار بحكم تطور العصر. هذا ما حاولنا طرحه في العدد الخامس من مجلة مراود في ملف خاص، طبعا بالإضافة إلى العديد من المقالات المهمة التي تحاول طرح ومناقشة مجمل قضايا التراث الثقافي في المنطقة العربية، طبعا بدءا من الإمارات، الخليج، الوطن العربي. جميل. طبعا أستاذي، مجلة مراود أصبحت كموسوعة لمن يبحث عن كثير من المعلومات في مجلة واحدة. قبل لا نختم معك، كلمة تحب توجهها لجمهورنا عبر قناة الوسطى من الذيل؟
طبعا أنا أتوجه إلى الجمهور أنهم أطلبهم لمتابعة هذه القناة المهمة ودعمها، لأنها تعتبر منبرا ثقافيا مهما وواعدا إن شاء الله. طبعا كل الشكر لك دكتور مني بن عامر، رئيس الشؤون الثقافية بمعهد الشارقة للتراث، أيضا على تواجدك. شكرا لكم. شكرا. مشاهدينا الكرام، خلونا ناخذ فاصل ونواصل. عدنا لكم أعزائي المشاهدين مرة أخرى. يسعى الإنسان بفطرته إلى إيجاد الحياة المريحة والمليئة بالسعادة والتفاؤل والإيجابية والنجاح، فبحث في كل المجالات وسعى إلى تطويرها من أجل الوصول إلى هدفه، واستطاع بفضل عقله المستنير أن يستوعب مدى القوة التي يتمتع بها عقله وتفكيره في تسيير الأمور نحو مزيد من الإيجابية. قوة التفكير الإيجابي موضوع حلقتنا اليوم مع ضيفنا الأستاذ محمد مطر الحوسني، خبير تدريب وتأهيل الموارد البشرية. حياك الله ونورتنا مرة أخرى. حياك الله. الله يسلمك. بداية لو نعرف الجمهور عن مفهوم التفكير الإيجابي، فبعض يقول لك يعني يختلف عن التفكير العادي، تفكير إيجابي، نبين للجمهور الفرق بينهم. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو التفكير عموما، التفكير يعني هي نواتج العقل، يعني النواتج اللي يطلع من العقل هذه هي التفكير. والتفكير احنا عندنا عدة أقسام. إذا اتجه العقل ناحية الخوف والتوقعات السلبية فاحنا نسميه تفكير سلبي. جميل. إذا اتجه للتوقعات الإيجابية نسميه تفكير إيجابي. فهو نوع من أنواع التفكير الإيجابي اللي هو التفكير نحو التوقعات الإيجابية للأشياء، يعني نتوقع أشياء إيجابية. هذا مفهوم تقريبا المختصر يعني للتفكير الإيجابي في بشكل عام، أنه هو اتجاه التفكير للتوقع الإيجابي. التوقع الأفضل. التوقع الأفضل، أنا أتوقع من أي شيء سواء حدث صار أو شيء أنا ناوي أسويه أو عملته، أتوقع النتيجة تكون إيجابية لصالحي. فلما تكون النتيجة لصالحي هذا تفكير إيجابي. ولكن إذا تشاؤم أو ما إلى ذلك يكون تفكير سلبي. هذا الجهة الثانية. صحيح. إذن أهمية التفكير الإيجابي وانعكاس طبعا جدا مهم، التفكير الإيجابي في حياتنا وحياة الأفراد كلها على الصعيد، لكن شو أهمية التفكير الأساسية؟ التفكير الإيجابي يعني احنا نستفيد منه أشياء كثيرة أصلا، عشان شيء هو جدا مهم. والإنسان اللي استطاع أنه يقطع شوط طويل وينتقل بتفكيره، احنا ما في انسان ترى تفكيره 100% ايجابي، يعني طول الوقت هو يفكر بشكل ايجابي. صحيح. لكن على الاقل يكون اكثر الوقت، يعني 80-90% من وقته من انطباعات عن الامور، من تفكيره بالاشياء متفائل. نعم. ويفكر بالاشياء ان نتائجها خير، حتى لو كان الحدث اللي صار يعني شكله سلبي، يعني شكل الحدث مثلا مو بزين او شيء يعتقد انه هو فيه ضرر، لكن دائما الشخص اللي يفكر بشكل ايجابي مثل ما قلنا انه يفكر ان النتائج راح تكون لصالحه، النتائج راح تكون جيده، راح تكون خير. مثلا احنا بالتفكير الايجابي، الشخص اللي يفكر بشكل ايجابي تلاقونه يستمتع بالعمل، اي عمل. وهذه نقطه مهمه. يعني اليوم مثلا احنا عندنا اشكاليه، الناس للاسف يعني انا اعتقد يعني ان الناس اللي قاعده تتكلم عن يوم الاحد مثلا بان هذا يوم عمل ويوم تعب وان هذا اليوم مو بزين، هذا الناس سلبيين. هذا تفكير سلبي طبعا. واللي يفكرون ان الجمعه والخميس والجمعه والسبت او ايام الاجازات هي الايام الممتعه، هي اللي لازم احنا دائما نعيش فيها ونستمتع فيها، وايام العمل ايام مو بزينه، هذا تفكير سلبي. هذا الناس سلبيين. الشخص الايجابي هو اللي يستمتع بالعمل. صحيح. اكثر من الاستمتاع بعدم العمل، ويستمتع ايضا بالراحه، يستمتع بالاجازه، هذا شخص ايجابي. اما الشخص السلبي اللي هو يضايق من العمل ويستمتع بالراحه، هذا شخص سلبي. احيانا ممكن ان الشخص لان بيئه العمل اللي هو فيها هي اللي تنفره. صحيح. يعني المفروض دائره او كانت شركه او مؤسسه، يعني لازم يكونوا حريصين انه يحفزون يجذبون الموظف اللي عنده، ما انه مو بانه يذمر او انه يكره الشغل حتى يوم الاحد. في يعني في من الناس تحب تسير الدوام يوم الاحد. صحيح. بس انا اشوف يعني وكلنا نشوف الاغلبيه انه يوم الاحد حتى تنتشر صور وفيديوهات انه لا يوم الاحد انه باكر دوام. نعم. فيضايجون. نعم. وهذا خطأ، هذا خطأ كبير. المجتمع الإيجابي مجتمع يحب العمل ويحب أيام العمل، ويحب لأن العمل إنجاز.
صحيح. واحنا اصلا الانسان ايش غير انجاز يعني؟ صحيح. الانسان لا هو اسم فقط ولا هو منصب ولا هو شكل ولا لون، الانسان انجاز. وبعد ما الانسان ينتقل من هاي الدنيا يبقى انجازه صحيح. اللي الناس تتذكره. فاذا انت اصلا تكره الانجاز وما تحب العمل فانت شخص سلبي. الشخص السلبي هو الشخص اللي ما عنده انجاز. الشخص الايجابي عنده انجاز. طيب كيف تنجز بدون عمل؟ فهذا خطأ كبير، يعني المفروض ينتشر بالعكس. المفروض نمدح احنا ايام العمل مثل ما نمدح ايام الاجازه. بس لو هو كان مثلا بيئة عمله ما تسمع، يعني مضايقينه أو في مشاكل، نعم. شو ممكن يسوي عشان أنه هو يفكر بطريقة إيجابية ويبعد عن السلبيات؟ نعم. الشخص الايجابي عموما دائما يدور الامور الايجابيه في اي شيء، الامور المفيده في اي شيء. يعني يرى دائما النص المليان من الكوب كما نصف من قال. ايام الكوب. احسنت. فهو دائما حتى في عمله هذا اللي فيه هو لا يفكر ان مضايقينه، يفكر ان هذا تحدي له، يفكر ان هاي تحديات يتجاوزها، يفكر ان هذا المكان راح يصقله، ان هاي المشاكل اللي قاعده تصير راح تعلمه. هو راح يكون صاحب خبره اكبر من الشخص اللي عايش في بيئه عمل مستقره. ترى ليش؟ لان هذا الشخص يواجه تحديات كثيره وما زال يستكشف ويجد طرق نعم. وطرق الحل المصاعب وكذا. نعم. فهذه هذه البيئات بالعكس، هذه بيئات تصقل تقوي. زين ابو مطر، نقدر نعتبر هذه ركائز او اسس التفكير الايجابي؟ نعم. يعني التفكير الايجابي قيم على عده اشياء. اليوم. اولا النظر للفوائد. يعني انت مثلا في اي عمل لازم تشوف الايجابيات اللي فيه، تشوف العمل عفوا الفوائد اللي فيه. انا شو بستفيد؟ شوف هايبتي منه. في اشياء ممكن انها ما مفيده او اشياء خلينا نقول سلبيه في العمل، ما اركز عليها. انا اركز على الفائده في كل شيء. يعني اذكر قصه لسيدنا عيسى عليه السلام، مره كان يمشي ومعاه الحواريين، فشافوا اكرمكم الله يعني جيفة كلب ميت من سنين، زين. فكلهم كانوا ينتقدون رائحته كذا، شكله كذا، كذا كذا كذا، الا سيدنا عيسى قال لهم اسنانه بيضة. هذا اللي لقاه فيه. كان يدور في اي شيء شو الخير اللي فيه، شو الشيء الزين اللي فيه. هذا الشخص الايجابي. الشخص السلبي حتى لو كل شيء زين يدور عن الشيء صحيح. صحيح. نسميها عين الذبابه، يعني يدور الشيء اللي مو بزين، يدور الشيء اللي هو فيه خطا، فيه عيب، فيه كذا، ويبدا يكبره وينتقد ويتكلم. هذا شخص سلبي. فاحنا السلبيين والايجابيين بسهوله نكتشفهم ترى من كلامهم، نكتشفهم من انجازاتهم. يعني الموضوع سهل، يعني انك تكتشف الشخص الايجابي والسلبي. حتى لو ادعى السلبي انه شخص ايجابي، الادعاء ما يكفي. انا اشوف انجازك، ما عندك انجاز، انت شخص سلبي مو ايجابي. صحيح. ولكن أهمية التفكير الإيجابي هو متطلب، أو أنه يعني من الضروري أنه عشان يعيش حياة سعيدة أنه يفكر بإيجابية. صحيح. فشو الحلول المبتكرة يعني بوجهة نظرك، أنه شو ممكن إحنا نعطيه حل أنه يبتعد عن الحل الأساسي اللي هو ممكن يتبعه؟ نعم. الشخص قصدك السلبي كيف ممكن ينتقل من الحالة السلبية إلى للحالة إيجابية. الإيجابية؟ طبعا هي النقلة مو بيوم وليلة ولا بهالسهولة اللي احنا نتخيلها، لكنها مو بصعبة، ممكنة. شوية تمرين مع شوية إصرار والتزام، بعد فترة تكتشفين أن هذا الإنسان انتقل من الحالة السلبية اللي هو فيها إلى حالة أفضل. احنا مثل ما قلنا ما في شيء اسمه يعني 100% سلبي ولا 100% إيجابي، بس أنت على الأقل تحسن من حالتك لو من نظرتك للحياة بشكل أفضل بكثير. من ضمن الأشياء اللي ممكن الإنسان يسويها أولا، أشياء بسيطة هي، أولا تغيير الكلمات. يعني احنا عندنا مصطلح كلمات، قاموس كلمات كبير سلبي. صحيح. حتى في الأشياء الإيجابية احنا لما نتكلم نعبر بتعبيرات سلبية. احنا ما أذكر قلتها في حلقة أو في شيء ثاني، مثال يعني عندنا احنا مثلا لما واحد يضحك كثير أو ضحكته كثير، نعم يقول لك تتعوذ من الشر او شيء، يعني أيوة. تفائل بالخير. يعني ليش؟ خايف هو، اي خايف ان يكون نهاية هذا الشيء شيء مو بزين. اللهم اجعل خير يعلم. ايه هذا توقع مو بزين. أو العين إذا رفت قالوا لا بيستوي شيء. نعم. وهذا الشيء الثاني، بعض الكلمات المبالغة فيها سلبية. يعني مثلا إذا ضحك إنسان وايد فتقول أنت جتلتني من الضحك. إيش جتلتني؟ هاي كلمة سلبية. صحيح؟ نعم. احنا ما نستخدم الكلمات الإيجابية في الأشياء الإيجابية. ما أعرف ليش نستخدم أكثر الأحيان كلمات سلبية في الأشياء الإيجابية. هل تتدخل طبيعة البشر في الموضوع هذا؟ الطبيعة والعادات والثقافة القديمة والكذا. عشان شيء أنا أقول أن هذا التغيير يعني عند الشخص يعني ياخذ وقت شوي. ياخذ وقت. نعم. بس بعد فترة
ممكن يتعدل. مردوده عالي بيكون. صحيح. طبعا مثلا بعض الكلمات اللي احنا نستخدمها للوصف، يعني مثلا لما انا اوصف شيء معين او طفل مثلا وابغي اقول له انت مثلا عفوا يعني بهذه الكلمه السلبيه، اذا بقول له مثلا ما فهم فاقول له انت غبي، هذه كلمه سلبيه وصفه صحيح. التصق صحيح. فيه. الاصل اني لا، انا اتعود لساني ان انا اقول الكلمه الايجابيه وانفيها. انت شخص ما فهمت علي، هي نفس الشيء لكن الكلمه ايجابيه من الفهم صحيح. وليس من الغباء. صحيح. ونفس الشيء لما اشوف شخص مثلا مريض ما اقول له انت شخص مريض، اقول انت شخص مو بصاحي، انت شخص مو بصحتك الكامله. صحيح. شوف كلمه صحه وصاحي وكذا كلمات ايجابيه، بس انا نفيتها فاعطتني المعنى السلبي، لكن بدون ما استعمل كلمات سلبيه. لو عودت نفسي على هاي الكلمات اكثر الوقت بتكتشف ان نفسيتك انت بتبدا تتغير، بتبدا تنتقل للناحيه الايجابيه مع انها كلمات، بس هذه وايد مؤثره تبدا من الكلمات. من الكلمات. زين، نعم. ممارسه التفكير الايجابي كيف تاخذنا خارج الصندوق؟ نعم. في يعني كيف نقدر نحصل حلول جديده اذا نعم. اتبعنا تفكير ايجابي؟ نعم. هو اللي يفكر بشكل سلبي اصلا دائما لما تجي له مشكله او تجي له اي ظرف دائما يقول لك ما في حل، او ما عندي حل، او انا حليت وفشل الحل او كذا. شو قصده؟ قصده انه هو في الصندوق ما عنده غير او ما يشوف الا هذه الحلول فقط. الشخص الايجابي هو اللي ما عنده صندوق، يعني هو خارج الصندوق. كيف؟ يقول لك ما عليه، اذا ما صار هذا الحل في حل ثاني، في حل ثالث، في حل رابع، في 1000 حل. يعني شخص ما له حدود السمع على نعم. ما قال. نعم. والتفكير الايجابي علمنا المرونه، ان في اي مشكله تجيك انت عندك حلول كثيره ما لها نهايه. ولما انا انصح شخص واقول له مشكلتك هذه جرب فيها هذا الحل، ما اقول له عندك حل واحد او مالك الا هذا الحل. هذا التفكير مو ايجابي. التفكير الايجابي يقول له عندك جرب هذا الحل، اذا ما صار ممكن جرب حل ثاني، شوف حلول وايد، اختار حلول صحيح. معينه، اختار كذا. يعني الموضوع سهل. في الشخص اللي يفكر بطريقه ايجابيه الشخص يفكر غالبا خارج الصندوق. ليش؟ لانه هو تلاقي دائما غير محدود بالافكار، غير محدود بالحلول، ما يحد شيء يعني بالتفكير صحيح. وبالكذا. الشخص السلبي دائما مسكر الابواب، يسكرها على نفسه، يسكرها على الاخرين. اتذكر هذه المقوله المشهوره لابن تيميه تقريبا يوم كانوا بيحطونه في السجن، فقال نفي سياحه وسجني عباده. نعم. ما تحضرني بس نعم. يعني شاف الايجابي في السلبي اللي كان هو السلبي فيه. صحيح. وكثير من المشاهير على مستوى التاريخ، يعني كثير من المشاهير سواء كانوا في المسلمين او الغرب والكذا، غالبهم كانوا نقلوا المشكله او خلينا نقول اللي نسميها مصيبه مثلا عندهم او كارثه عندهم، نقلها الى ايجابيه والى الى شيء انجاز كبير. صحيح. صحيح. والسبب انه هو وقع في هذه المشكله، ولو ما وقع في هذه المشكله ما راح ينتقل الى الناحيه الايجابيه. صحيح. وقصص كثير يعني الان يمكن ما في وقت ان احنا نذكرها، لكن هي كلها تتكلم عن كيف ان الانسان ما انتقل الى الناحيه الكبيره او الانجاز الكبير الا بسبب وقوعه في مشكله كبيره، لانه نظر لها نظره ايجابيه. فالنظره الايجابيه والتفكير الايجابي حتى في الامور السلبيه تنقلك نقله كبيره من مستواك الحالي لمستوى اعلى. هذه دائما صاحب التفكير الايجابي مو خسران، دائما ربحان. صحيح. هنا. وايضا صاحب التفكير الايجابي لازم، يعني انا اقول حتى لو كان سلبي وحاب انه يكون تفكيره ايجابي، لازم من نفسه اراده من داخله، وما في اي شخص ممكن يغير تفكيره، لان احنا في اتفه الاسباب اللي احنا نمر فيها في الحياه. مثلا اكلم مثلا مجثوم، اسمح لي عاد بس بقول مثال انت اليوم، ما في مشكلة. انا مثلا لو قلت لك انا صار معاي كذا كذا كذا، وهو اصلا يمكن ايجابي واشوفه ايجابي، لكن هو شايف موضوع ثاني ويدمرني اكثر. صحيح. صحيح. هذا يفتح لي سؤال استاذ، هل الطاقه الايجابيه تنتقل من شخص لشخص؟ الحين انا كنت سلبي مثلا في الرد عليها، هل السلبيه اللي انا كنت فيها او التفكير السلبي ينتقل للشخص الايجابي؟ اذا تتكلم عن مستوى طاقه يعني مشاعر، الافكار مشاعر تنتقل. يعني مثلا انا الان جالس وخلنا نقول مثلا مشاعري وطاقتي سلبيه الان، وجلست معك، اذا جلست معك لفتره مثلا خلينا نقول نص ساعه، ساعه، فاذا كان عندي مشاعر خوف، قلق، حزن، كذا، بعد فتره بتكتشف انك انت انتقلت لك. كيف تحس بهذا الشيء؟ تحس بشعور قريب من هذا الشعور وبضيق في النفس، يعني
قمت تعبان خلاص متضايق. سكر عندي كل الحلول، ما يطلع عندي في نعم. اي حل نعم. واكون في التفكير سوداوي. فانا هذا نقلت لك الان الطاقه السلبيه اللي عندي والتفكير السلبي اللي عندي، نقلت لك. حتى لو كنت انت شخص ايجابي وشخص كذا، انا نقلت لك اياه. النقل هذا قد يستمر معك دائم وقد يكون مؤقت. مؤقت، تاثيره مؤقت، صحيح. الشخص العكس الثاني اللي هو تفكيره ايجابي وشخص متفائل وشخص الامور عنده مفتوحه، الابواب عنده مشرعه ما لها نهايه. انا دائما اتخيل الحياه ابواب ما لها نهايه مفتوحه، اختار هذا جرب. فهذا الشخص تقعد وياه تحس بشعور جميل، يعني حتى لو كنت انت متضايق صحيح. ينتقل لك هذا الشعور، ينتقل لك هذا التفكير، تحس براحه وتحب تقعد معاه كل مره. هذا الشخص شخص ايجابي. صحيح. دائما السلبي منفر ودائما الشخص الايجابي جابر، هذا دائما. فتحس هذا الشخص مريح يعني. الناس السلبيين ما يتحملون الناس الايجابيين. اصحاب التفكير السلبي ما يتحملون يجلسون مع اصحاب التفكير الايجابي، والسبب انهم اثنينهم متعاكسين. فصاحب التفكير السلبي يحاول يبحث عن الاخطاء والعيوب والثغرات وينتقد. الشخص الايجابي ما يعطي المجال. الشخص الايجابي يقول له صحيح بس ترى شوف في الشيء الفلاني كذا شيء زين، صحيح. وبعدين فلان هذا كذا كذا في اشياء هذه زينه. هذا ما الكلام ما يعجب السلبي. فغالب الاحيان الشخص السلبي يبتعد عن الايجابي. اتذكر في قصه اتذكرها، انا عندي اثنين من زملائي، واحد كان دائما يعاني من الزحمه، انه يقول والله خلص الدوام ارجع انا في الزحمه يضيع علي وقت طويل، ساعه ربما ساعه وشويه. وصديقي الثاني بالمقابل كان يقول انا استفيد من هذا الوقت اني اسمع اشرطه او سيديات للغات اخرى اتعلمها وانا في السياره. فشوف سبحان الله، عندي كان مثالين كيف هذا ايجابي وقضى وقت بوقت يعني افكار ايجابيه. ما بصعب الواحد انه يستفيد من هالشيء. وكيف تنظر انت للشيء دائما، هنا الفرق يكون. صحيح، صح كلامك. أيضا من وجهة نظرك كيف يمثل التوقع الإيجابي للأمور مفتاحا سحريا لحياة الإنسان؟ احنا قلنا التفكير الإيجابي أنك أنت تتوقع أن من كل شيء تحصل مصلحة أو تحصل فائدة، أن في كل شيء في خير. صحيح. حتى لو هذا الشيء ما كان يعني من شكله أنه شيء مو زين أو شيء يعني مضر أو كذا، أنت تعتقد أن هذا الحدث اللي صار أو هذا الشيء اللي راح يصير وراه أكيد خير. هذا هو التفكير الإيجابي. فإحنا لما دائما نخلي العواقب أو النتائج اللي راح تطلع دائما في بالنا أن بيكون وراها خير، معناها إحنا هذه بالطريقة إحنا إيجابيين الآن، هذا تفكيرنا إيجابي. الشخص اللي دائما يتوقع أن الأحداث اللي راح تصير أحداث راح تضره، هذا شخص سلبي. بعض الأحيان أنت تكلم شخص عن شيء خير، عن شيء زين، عن شيء مفيد له، أنا راح أعطيك مثلا الشيء الفلاني، أو في العمل مثلا راح أرقيك المكان الفلاني أو كذا، يرد عليك رد سلبي، يقول لك بس أنا خايف يصير كذا، أنا خايف كذا. صحيح. توقعه دائما سلبي. صحيح. مع أن الأشياء هذه خير. وفي ناس اللي هم الإيجابيين، الشخص تقول له تسأله تقول له مثلا بس الشيء هذا الفلاني ترى خطير، الشيء هذا كذا، يقول أدري بس النتيجة بتكون كذا، الشيء هذا بيكون كذا، بحصل من وراه كذا أو بستفيد منه كذا. يجازف مثلا حتى نعم. في المشاريع. نعم. أصحاب المشاريع. صحيح. في من الناس تقول لا أنا بفشل، أو لا أنا مو بقد هالموضوع، أنا نعم. أنا ما أقدر. يعني يفضل أن يبعدون كلمة أنا لا أستطيع. صحيح، صحيح. لأن الإيجابي دائما يشوف الفشل بتجارب، يقول خليني أجرب، إذا فشلت تعلمت. صحيح. بهالطريقة يفكر. دائما الإيجابي يحط الفائدة قبل المشكلة. السلبي دائما يحط المشكلة قبل الفائدة. هذا إذا رآها في أساسا. أي نعم. فيقول لك صح أنا بستفيد لكن بيصير لي كذا كذا كذا، هذا السلبي. الإيجابي لا، يقول صح بيصير كذا بس هذا بيعلمني وأنا بستفيد كذا كذا كذا. هذا فرق كبير بالتفكير. عشان كذا أنا أقول لك إن هم السلبي والإيجابي صعب إنهم يتلاقون يعني أو يجلسون مع بعض طول الوقت. تصير إشكاليات دائما بينهم، يصير دائما بينهم. وغالبا اللي يغلب الإيجابي. ليش؟ الإيجابي يشوف حتى من هذا الموقف وحتى من هذا الشخص السلبي فائدة له. عدم اتفاق في الرؤية فقط. نعم. نعم. هذا شيء طبيعي يعني. زين، إذا كان التفكير الإيجابي ممتاز وجيد نقدر ننميه، وإذا مثلا هناك في طريقة، ما هي الطرق اللي الواحد يقدر يصقل التفكير الإيجابي أو يكون إيجابي أكثر؟ صحيح. هو اللي صاير الحين مثلا، هذه دراسة طلعت أن غالب الناس سلبيين على مستوى العالم. نسبة عدد السلبيين تقريبا من 75 ل 80% من البشر سلبيين. رقم كبير جدا. رقم كبير. يعني الإيجابيين 25 أو 20% فقط اللي يعيشون في وسط هذا العالم. فالشخص الإيجابي الأصل
أن يعني لا يغتر بعدد أو كثرة السلبيين، لأن مو بهذا هو ميزان الصح والخطأ. صحيح. ميزان الصح والخطأ هي النتائج. هذول 20% منجزين أكثر من 80% السلبيين. نعم. وال80% السلبيين فقط جالسين ينتقدون إنجازات ال 20% الإيجابيين. ال 20% الإيجابيين هم اللي يصنعون للبشرية ترى اليوم عالمها، هم اللي يصنعون لها هذه الخير اللي نشوفه. فنحن الشخص الإيجابي الأصل أنه يبدأ ينمي نفسه، يبدأ ما يلتفت، أول شيء أنه ما يلتفت لكلام السلبيين، أو ما يلتفت حتى لكلام الناس كلهم، لأن غالب الناس سلبيين. نعم. الناس تنتقد، الناس تسخر، الناس تستهزأ، الناس ما يعجبها اللي أنت قاعد تسويه، الناس يعني لأنهم سلبيين. إرضاء الناس غاية لا تدرك في النهاية. نعم. نعم. وغاية غير مطلوبة. بالضبط. صحيح. مو مطلوب مني هذه أرضيهم. جميلة، غاية ما غير بخلص مطلوبة. أنا نعم. أصلا. صحيح. أنا إذا برضيهم ما بخلص، يعني من بيرضى ومن ما بيرضى، وما في واحد يرضى طول الوقت. صحيح. اثنين، من ضمن الأشياء اللي تنمي الشخص مجالسة الإيجابيين. يعني أنت لما تشوف أن أنت مثلا لو جلسنا بمجلس أنا ومكتوم وشباب كثيرين، أنت بتلاحظ الإيجابي والسلبي واضحين. نعم. السلبي دائما ينتقد، دائما يعترض، دائما ما عجبنا، دائما يقول هذا خطأ، دائما متخوف، دائما كذا. هذا ابتعد عنه. ممكن تتلاقى وياه تسلم عليه تشوفه، لكن ليس هو الصديق اللي بتمشي وياه. الصديق اللي تمشي وياه اللي هو دائما يفتح الابواب، واللي هو دائما يعطيك امل، دائما يعطيك تفاؤل، دائما يشوف الغد افضل من اليوم. صحيح. دائما عينه للمستقبل، ان المستقبل فيه خير كثير. نعم. اليوم لما نجالس كثير من الناس المستقبل في عيونهم عفوا يعني مظلم، خلاص كله خوف، كله كذا كله كذا. فانا اقول له ايش؟ اقول له انت قبل 20 سنه تشوف المستقبل مظلم، هذا المستقبل حلو جميل. اللي تشوفه خطا كان. صحيح. فمعناها اللي الان تشوفه ايضا خطا. انا ما اشوف المستقبل شيء، انا اشوف المستقبل من عندي من هذه النقطه الى ما لا نهايه اشوفها خير. لو في مر في بعض الاشياء النقاط اللي هي مو زينه، لكن كله خير. هذا المفروض احنا شيء بهالطريقه نشوف. ورقم 3 الايجابي لازم ينمي نفسه. يعني كيف؟ عن طريق دورات، وعن طريق قراءة الكتب، عن طريق الأشياء اللي هي توجهه للإيجابية. يعني كثرة مثلا مشاهدة أفلام أو مسلسلات أو قراءة كتب أو كذا سلبية تعلمك المشاعر السلبية، تعلمك الخوف، تعلمك القلق، تعلمك التوتر، تعلمك التردد، تعلمك هذه كلها تصنع منك شخصية سلبية، تصنع لك تفكير سلبي. وكثير اليوم. صحيح. لكن احنا قادرين نتحكم. أنا ما أشوف هذه. في إيجابي، في كثير من الاشياء الايجابيه. الانشغال بالمواهب، يعني اليوم عندنا مثلا احنا في الشارجه عندنا اصحاب الخط العربي، اصحاب الرسم، اصحاب الموسيقى، نعم. اصحاب اللي هم عندهم مواهب معينه متوفر في كل مكان ممكن تمارسها. صحيح. هذه تقوي الناحيه الايجابيه والتفكير الايجابي. تحس انك انت منجز، تحس بطعم الحياه، تحس بقيمه الحياه. الشخص السلبي الحياه ما لها قيمه عنده. ليش؟ لانه هو مليانه بالامور السلبيه وبالتخوفات يعني الامور او الافكار السلبيه، فهو ما يحب الحياه. صحيح. الشخص الايجابي لا، الحياه عنده جميله، يحب يستمتع في كل لحظه فيها. هذا الفرق بينهم. فلازم الشخص ينمي نفسه ويطورها، والا راح ينسحب مع الايام الى الناس السلبيين، او راح يعيش نفس تفكيرهم يعني. صحيح. اي نعم، اذا ما طور نفسه. شو ابرز العوائق او التحديات اللي تواجه الفرد في رحلته للبحث نحو تفكير ايجابي وفعال؟ هي تبدا اول شيء من التنشئه، يعني تنشئه الطفل لما يكون صغير. اذا كانوا الاهل سلبيين، يعني خايفين كثير، يعني كانوا دائما يمنعونه من امور كثيره، دائما هذه تنشئه سلبيه انا اعتبرها. الطفل الاصل ان احنا ما نربطه معانا ونحركه على كيف ما احنا نبغي، هذه تنشئه سلبيه. التنشئه الايجابيه نتركه يتحرك بحريه ونراقب، ننبه على بعض الامور بطريقه لطيفه، بطريقه خفيفه، نعلمه بعض الامور. الطفل يفهم الحياه انها ملعب كبير. الطفل جاي للحياه يلعب. صحيح. خطا احنا نفهمه الفهم الخاطئ اللي عندنا احنا، ان الحياه فقط مثلا جد وفيها خوف وفيها كذا وفي كذا. هذا خطا. مفهومه هو الصحيح، مفهوم احنا الخطا. فالاصل نحن نتركه في الحياه لكن نراقب وننتبه له. هذه اول شيء. اثنين، الطفل لما يكبر يصبح شاب كبير وكذا، من ضمن الاشياء اللي تمنعه او اللي تعوقه الاصحاب. انا قلت ان غالب الناس سلبيين، فلو صاحب ناس سلبيين هذا معوق للايجابيه. يبدون ينقلون له افكارهم السلبيه، يبدون يعلمون اشياء سلبيه، يبدون ينقلون له مشاعر سلبيه
وتردد وخوف وتوتر وكذا وكذا وقلق. هاي الاشياء ايضا من ضمن فكل ما صاحب ناس ايجابيين منجزين كل ما كان شخص ايجابي اكثر. من ضمن الاشياء المعوقات اللي توقف امام الايجابي ال ال او القناعات خلينا نقول المنتشره الكثيره. يعني مثلا في العمل يبغي هذا الايجابي دائما تلاقونه عنده اقتراحات، عنده افكار، عنده صحيح. اما توقف الاداره العليا في وجهه او يوقف بعض الموظفين في وجهه، ونظام العمل يوقف في وجهه فيمنعه. هذه من ضمن المعوقات. فيكتشف بعد فتره ان او هو يعتقد يعني ان والله انا باسلوب تفكيري هذا ما راح انجح، صحيح. لازم انا اكون مثل البقيه، منتقد، اكون مثل البقيه كذا. هاي من ضمن المعوقات. بعد في بعض المعوقات يعني، لكن اذا كان الشخص تفكيره ايجابي صحيح الاصل انه ما ياثر عليه. صح. الاصل هاي الاشياء ما تاثر عليه. جميل. على عجاله كلمتين تحب تقولهم للجمهور للايجابيه. نعم. انا اقول لهم ان الشخص اذا تنشأ ايجابي هذا راح ينفع وطنه وراح ينفع اهله وراح ينفع نفسه. الشخص اللي تعلمه انه يحب نفسه هذا الشخص ايجابي. الشخص اللي ما يحب نفسه تكتشف انه دائما ينتقد نفسه وينتقد الاخرين، هذا شخص سلبي. احنا نعلمهم، احنا كاباء وامهات واهل نعلم ابنائنا كيف ينشؤون ايجابيين عن طريق تعليمهم كيف يحبون انفسهم، كيف يحب نفسه يعني بمواصفاته الموجوده، بمواهبه اللي عنده، بشكله، طريقته في الكلام، طريقته في الحركه، بطريقته في التعامل مع الاخرين. انت ممتاز، انت زين، انت جميل، انت من افضل الناس. اذا فهم هذا الشيء وحب نفسه احنا انشأنا بالطريقه شخص صاحب تفكير ايجابي. جميل. نعم. طبعا انا ايجابي، ما بقول لك وصلنا لختام حلقتنا، بقول لك لنا لقاء اخر في حلقات اخرى. كل الشكر لك استاذ محمد مطر حسني، خبير تدريب وتاهيل الموارد البشريه، ولازم نشوفك مره اخرى ان شاء الله. كل الشكر. طبعا حتى فريق العمل في الاستوديو انت رفعت طاقتنا يا هلا وطاقتهم. يا هلا يا هلا. اعزائي المشاهدين، بهذا نكون وصلنا لختام حلقتنا لهذا اليوم. انتظرونا في حلقه اخرى، وفي امان الله. في امان الله.